عرفناش واش عندها فيه خير، لانه الله عز وجل هو اللي كيعرف بالاقدار. هي ولا انا غنجي حتى اللاعبين المغاربه، هذا المشكل ديال كتكون نجم رياضي او نجم فني، ولكن ملي ما كتساعدكش التكوين السياسي او الحقوقي او لا، فكدير تصريحات كترجع عليك. ربما هي تحرشنت في واحد الوقت، بدات كتصرح. جات في حقها مذكره الاعتقال وكانوا كيتسناوها، يعني مشاو البوليس وكل شيء باش يتم الاعتقال ديالها، وبقاو كيتسناوها تحت من خرجت لعندهم قالت لهم انا اعتقلوني، وتم الاعتقال ديالها. اخواني اخواتي، دابا دنيا هي تشدات ياكو، ولكن اذا في عاجل مباشر متتبعي قناة شوف تي في، في هذه اللحظات كما تتبع معنا في هذه اللحظة وصول السيارة التي تقل يعني في هذه اللحظة السيارة التي تقل دنيا باطمة نحو دابا الحبس. دابا غير ارتاحوا، صافي ارتاحوا دابا، تشفاو مع راسكم، ضحكوا مع راسكم، داكشي اللي كان خصكم هانتوما وصلتوا ليه. دابا ما كيشدوش فوهم، كيكون شي كيهضر وعاد كيتشفاو. هي من دخلت للحبس مثلا، هي دخلت وصحاب لكم غتعذب، لا، هذاك العذاب النفسي اللي دوزتو عليه مدة هاد السنين وحرمتوها من جوازها ومن حريتها ومن بزاف ديال الحوايج.